celui qui peut m'expliquer la problématique تاع البوليزاريو نسلكو، اللي يقدر يجيب لي ليستوريك تاع البوليزاريو نسلكو، اللي يقدر يجيب لي الحدود الجزائريه المغربيه بوليزاريو نسلكو، اللي يقدر يجيب لي الحيثيات تاع بوركوا لي زالجيريان ils sont en train de défendre le بوليزاريو نسلكو، ويقنعني نسلكو. بصح نقول لكم حاجه خاطي، هذا البوليزاريو هذا تخيل لي ناسيونز يوني قالوا باللي البوليزاريو رايحين لازم يديروا دي زيليكسيون. حنا في 62 خطبوا منا دي زيليكسيون، اسكو رايكم مع فرنسا ولا نوليو جزائريين؟ اما خليهم يديروا دي زيليكسيون. واش دخل جدنا حنا في البوليزاريو يرحم والديكم؟ واش دخل جدنا؟ لماذا من 62 محكمنا البوليزاريو؟ بوركوا؟ و chaque fois que je pose la question, les politiciens algériens qui كانوا مع بومدين ومع لي جينيرالو ils n'arrivent pas à nous expliquer le truc. وعلاه؟ expliquez-nous la problématique بوليزاريو. expliquez-nous. وعلاه هذوك الفايوات تاع البوليزاريو تجيبوهم من الجي وتسكروهم وتعطيهم الفلوس باش يسبوا المغرب؟ وعلاه؟ expliquez-nous ça. بصح ما يقولوا لكمش خاوتي باللي الاعانات تاع الامم المتحده اللي تجيبها اللي تبعثها لا كروا روج راهم يتباعوا في العاصمه. الطون اللي نورمالمون يروح للولاد صغار تاع البوليزاريو راهو يتباع في العاصمه في لي بيتزاريا وفي لي ريستورون. الفلوس اللي تمدوا لا كروا روج للاعانات باش الاولاد اللي يقراو في الجزائر راهم يديو فيهم هما. حنا ولادنا ما باش يقريو فيهم، راكم تشوفوا الاقسام فريكوليفي. دونك هذه الاشكاليه تاع البوليزاريو والمغرب والجزائر ماذا استفادت الجزائر منها خالتي؟ nothing. اما هذه المشاكل يجب عليها ان تحل دبلوماسيا بين الجزائر والمغرب والبوليزاريو فقط. بصح ما تجيش انا تسبني وتقول لي لا ما تهضرش على البوليزاريو، ولا ما تجيش تقصدني لا ما نهضرش على المالي ولا على طاجيكستان وعلاه باسكو هما دوبوي من 62 هما يقولوا لكم هذاك هو العدو. وعلاه؟ بور فيزي المغرب. وعلاه انا دخلني في اشكاليه؟ واي خالتي؟ وعلاه؟ لماذا؟ حل المشاكل تاع الجزائر، هذه هي اولى من كل المشاكل الاخرى. وكل زايدين في المغرب، وكل عندهم ديار في المغرب، وكل عندهم دي زونتربريز في المغرب. روحوا المغرب خالتي، عندهم دي زونتربريز سي دي غران بروبريتير يمنعوا علينا حنايا من الذهاب الى المغرب، ويمنعوا المغاربه من المجيء الى الجزائر. هو طبق ويهضروا لنا على حسن الجوار، يهضروا لنا المغرب الكبير. وراه المغرب الكبير، انتم منعتم الناس من بناء هذا المغرب الكبير. بوتفليقه مات خالتي، بوتفليقه دوبي لا بروميير اوبيراسيون اللي دارها في فرنسا خلاص طفى مسكين، خلاص عليه من الله ما يستحق. دوك الناس اللي راهم اوتور دو لوي اي الور تيت سعيد بوتفليقه هما اللي راهم يحكموا في الجزائر خالتي. مسكينه ويظل بالسبحه ويقرا في القران وذكر راهو يصدق. ملي دز الناس للحج ما على باليش باي فلوس، صدق 1000 متر كاري او كور دالجي. منين جاتك 1000 متر كاري او كور دالجي؟ يرحم جدك، انت كنت تسكن في الحمام في وجده في المغرب. انا ما تهضروش عليها، وانا كنت بعث كتاب قلت لي منين جاوك الفلوس جدكم.